انت مين بجد؟ مش قصدي اسمك ولا وظيفتك ولا دورك في الحياة، لا قصدي انت من جواكي الشخص الحقيقي اللي بعيد عن الضغوط والتوقعات والصورة اللي المجتمع رسمها ليكي. كل واحدة فينا بتمر بلحظات بتقف فيها مع نفسها وتسأل: هو انا عايشة الحياة اللي تناسبني ولا مجرد ماشية على السكة اللي كل الناس بتمشي فيها؟ النهاردة هنتكلم عن خطوات عملية تخليكي تفهمي نفسك بجد بعيد عن التشتت والضغط، وده الجزء الأول من سلسلتنا اكتشفي نفسك، رحلتك لفهم ذاتك وقيمك. سلسلة هتساعدك تبدأي رحلة التغير الجوهري مع نفسك واحدة واحدة. أول حاجة محتاجة إنك تعرفيها: خدي وقتك مع نفسك بجد. أول خطوة وأهم خطوة، اقعدي مع نفسك من غير أي مؤثرات خارجية. سيبي الموبايل وابعدي عن الناس شوية وروحي مكان هادي تحسي فيه براحتك. مثلا، فاكرة آخر مرة كنت فيها لوحدك من غير ما تمسكي الموبايل أو تشغلي مسلسل؟ غالبا لأ، لأننا متعودين نهرب من الهدوء عشان بنخاف نسمع صوت نفسنا. لكن في الحقيقة إن الهدوء هو اللي هيساعدك تفهمي انتي مين بجد. نصيحتي مني ليكي: جربي كل يوم 10 دقايق تقعدي في هدوء، حتى لو مجرد قاعدة قدام الشباك. هتتفاجئي قد ايه الأفكار اللي هتبقى أوضح ومشاعرك هتبقى أهدى كتير. تاني حاجة برضك، افهمي مشاعرك بوعي. احنا ساعات بنكون حاسين بحاجة بس مش عارفين نوصفها أو نفهم سببها، والمشكلة إن لما بنفهمش مشاعرنا بنفضل نكرر نفس الأخطاء ونقع في نفس الدوامة. مثلا، عارفة لما تفضلي متضايقة من حد بس مش عارفة بالظبط ليه، أو لما تحسي إنك مخنوقة بس مش قادرة تفسري الشعور ده لأنك محتاجة تقفي لحظة وتسألي نفسك: ايه اللي مضايقني بالظبط؟ ايه الحاجة اللي ناقصاني مش واخدة بالي منها؟ نصيحة برضو مني ليكي: كل يوم بالليل اكتبي في نوتة صغيرة ايه اكتر شعور حسيتيه النهاردة وليه. ده يخليكي مع الوقت تفهمي نمط مشاعرك وتقدري تتعاملي معاها بوعي أكبر. 3. افصلي بين صوتك وصوت الناس. واحدة من أكتر الحاجات اللي بتخلينا تايهين إننا بنسمع صوت الناس أكتر ما بنسمع صوت نفسنا. أهلك، صحابك، المجتمع، كلهم عندهم توقعات وأفكار عنك، بس ايه رأيك انتي؟ مثلا لو كنتي بتحبي حاجة معينة بس الناس شايفة انها مش ليكي، هتفضلي عايشة في صراع بين اللي بتحبيه واللي متوقع منك ان انتي تعمليه. زي حد بيحب الرسم بس كل الناس بتقوله ده مش شغل حقيقي، فيفضل طول عمره حاسس انه تايه. نصيحتي مني ليكي: جربي تكتبي في ورقة انا بحب، وكملي الجملة بحاجات انتي بتحبيها بجد، مش اللي الناس شايفاه مناسب ليكي. لما تعملي ده هتحسي بفرق كبير في وعيك وفي نفسك. 4. اعرفي قيمك الأساسية. ايه الحاجات اللي مش ممكن تتنازلي عنها في حياتك؟ الحاجات اللي لما بتكون موجودة بتحسي براحة نفسية، ولما بتختفي بتحسي بتوتر. دي اسمها قيمك، القيم الأساسية، وهي جزء كبير من شخصيتك الحقيقية. مثلا، لو الأمان حاجة أساسية عندك مش هتبقي مرتاحة في شغل كله ضغط وتوتر. ولو الحرية من قيمك مش هتقدري تكملي في علاقة بتحسسك بالتقييد. المشكلة إن ساعات بنحاول نجبر نفسنا على حياة مش شبهنا، وده اللي بيخلينا تعبانين من غير ما نفهم السبب. نصيحتي مني ليكي: اكتبي 5 حاجات ما تقدريش تعيشي من غيرها، زي الحرية، الأمان، الإبداع، العيلة، الاستقلالية، وشوفي حياتك ماشية في اتجاهها ولا لأ. رقم 5، جربي حاجات جديدة عشان تكتشفي نفسك أكتر. مش هتعرفي انتي بتحبي ايه ولا ايه المناسب ليكي إلا لو جربتي. التجربة هي أسرع طريق لفهم ذاتك. مثلا، لو عمرك ما جربت تكتبي، ازاي هتعرفي انك ممكن تكوني كاتبة موهوبة؟ ولو عمرك ما جربتي تشتغلي في مجال جديد، ازاي هتعرفي انه ممكن يكون شغفك الحقيقي؟ نصيحتي مني ليكي: كل شهر خدي تحدي صغير انك تجربي حاجة جديدة حتى لو كانت بسيطة، زي نوع من الاكل مختلف، او رياضة جديدة، او قراءة في مجال عمرك ما قرأتي عنه قبل كده. التجربة هي المفتاح. 6. سامحي نفسك على الأخطاء. ساعات بنكون فاكرين إننا شخصيتنا الحقيقية هي كل حاجة حلوة فينا، لكن الحقيقة إن شخصيتك الحقيقية تشمل أخطائك كمان. مش لازم تكوني مثالية، لأنك إنسانة والإنسان بيتعلم من الغلط. مثلا،
كم مرة قعدت تلومي في نفسك على قرار غلط خدتيه، أو فضلتي تفكري في موقف تمنيتي لو تصرفتي فيه بطريقة مختلفة. كلنا بنغلط، والمهم اننا نتعلم بدل ما نفضل نجلد في نفسنا. نصيحتي مني ليكي، اكتبي رسالة لنفسك كأني بتكلمي صاحبتك المفضلة، وعبري فيها عن المغفرة والتقدير لنفسك بدل اللوم كل شوية في نفسك. اكتشاف ذاتك رحلة مش محطة واحدة، مش لازم توصلي للإجابة النهائية دلوقتي، لكن كل خطوة بتاخديها ناحية فهم نفسك هتفرق معاكي. اسألي نفسك الأسئلة الصح، جربي الحاجات الجديدة، افهمي مشاعرك وابعدي عن توقعات الناس. مع الوقت هتلاقي نفسك عايشة الحياة اللي فعلا تناسبك. وعلشان نكمل الرحلة سوا، ما تنسيش تعملي لايك للفيديو لو عجبك، وتشتركي في القناة عشان توصلك باقي الحلقات من سلسلة اكتشفي نفسك. ولو حسيتي ان حد ممكن يستفيد من الكلام دوت، شارك الفيديو معاه، يمكن يكون هو كمان محتاج يسمعه. دلوقتي دورك، اكتبي لينا في التعليقات ايه اكتر خطوة حسيتي انها هتفرق معاكي لو بدأتي تطبقيها، وهل في لحظة في حياتك حسيتي فيها انك بعيدة عن نفسك؟ ايه اللي ساعدك ترجعي نفسك تاني؟ ولو عندك سؤال بخصوص فهم ذاتك اكتبيه، وممكن نناقشه في الحلقات الجاية. مستنيين ردودكم، واشوفكم في الحلقة الجاية من اكتشفي نفسك. مع السلامة.